بسم الله الرحمن الرحيم. نظرا لما رأيته من جرائم بشعة بحق أبناء شعبنا السوري وانتهاك للحرمات من قبل عصابات الأسد المجرمة وبالتعاون مع ميليشيات حزب الله والحرس الثوري الإيراني، أنا النقيب شادي سفر من الطائفة الشيعية من مرتبات القوات الخاصة الفوج 53، وهذه هويتي. أعلن انشقاقي عن الجيش الأسدي وانضمامي إلى الجيش السوري الحر. عاشت سوريا حرة أبية. سيادة النقيب السلام عليكم. وعليكم السلام. أول شغلة نحن بنحب نرحب فيك بين أخوتك بالجيش السوري الحر، وبنحييك وبنبارك لك بهالعمل العظيم اللي عم تقوم فيه. بس سيادة النقيب كان في عندي تعقيب بسيط، إنه أنت حكيت إنه عن الحرس الثوري الإيراني وعناصر من حزب الله. هل أنت شفت بعيونك هالشيء أو لمسته أو سمعت عنه؟ شفناه كنا كانوا هدول يطلعوا بالسرافيس، يطلعوا كخبراء، يعني يطلعوا بالسرافيس، يطلعوا على قمم الجبال، يراقبوا الوضع كلياته، ويعني يعملوا مخططات للجيش السوري. يعني كنا نحن نشتغل مثل ما بدهم هن يرسموا لنا المخطط وتجينا التعليمات من خلال قائد فوجنا مثلا. يعني ما كان العمل مباشر بيننا وبينهم لحتى نحن ما نشوفه. يعني المتحكم الأول والأخير بالداخل السوري من خلال النظام هو القوات الإيرانية أو القوات التابعة لحزب الله. ايه طبعا. طيب، أول شيء سيادة النقيب بنرحب فيك بين أخواتنا السوريين وبين الثوار وبين كل الأهل، وأنت يعني أخونا من طائفة الشيعية. إذا تحب يعني شو بتحب توجه رسالة لأخوتك بالطائفة الشيعية وأخواننا يعني هم أولا وآخرا؟ بوجه لهم رسالة أنه يتخذوا موقف مشرف تجاه شعبهم وأهلهم، والانضمام إلى صفوف الثورة. الثورة السورية هي ثورتنا كلياتنا، ثورة الشعب السوري على الطاغية. يعطيك العافية. الله يعافيك.